حبايب قلبي، بدي اعمل لكم اليوم دجاج مع السبانخ وبطاطا فوق. يعني طريقة رح تعجبكم كتير وطيبة كتير. في عندي بهارات البطاطا رح اقول لكم اياها قبل ما اشتغل فيها. وفي عندي هون بهارات الدجاج وسبانخ وبصل وثوم وزنجبيل، وفي عندي كريمة. فهلا انا بدي انتقل على الغاز، اقلي دجاج صدورة عندي كيلو، راح اقليهم مع البصل والثوم واحكي لكم البهارات ونحن بنشتغل. حطيت قطعة زبدة مع شوية زيت زيتون هون. هون في عندي بصلة قد ما بدكم الكميات. هاي تقريبا بصل صغيرة انا لاني بطحنه وبفرزه. هاي عندي توم تقريبا سنين، وهون زنجبيل الفريش اذا مو متوفر. يعني هاي تقريبا نص معلقة صغيرة، اذا مو متوفر حطوا البودرة. اوكي، هلا بتقدروا يا تحطوا البصل لوحده يا الثوم لوحده، ماشي. وهلا بدي اقليهم شوي وانزل الدجاج. هاي طلعت ريحتهم، بس تتبيله. انتو يعني اذا قطعتوا البصل تقطيع ايد كيوبس يعني بتستنوا شوي ليدبل. انا هذا لانه مفروم ناعم مشان اضمن الاولاد ياكلوه. راح انزل عليه صدورة الدجاج مقطعيتها صغير منظفه، صفيتها على قد ما اقدر. راح اعلي الغاز شوي. اوكي، بدي احط قدامكم البهارات واقلي الدجاج وارجع لكم. هون حطيت اوريجانو نص معلقه صغيره، رشه جوز الطيب، معلقه صغيره ماجي اللي هي شوربه الدجاج اللي عملناها سوا. وهون عندي نص معلقه صغيره فلفل اسود ونص معلقه صغيره كزبره. اوكي، راح احطهم كلهم واقلب الدجاج لا تقريبا يستوي وبرجع لكم عشان ما اطول. هي انا قليته هيك سوا، بنزل عليه السبانخ. انا قمت من الدجاج شوي ومن السبانخ شوي لانه عندي ناس بيعمل كيتو، لاني بدي احط ذره ما بيطلع لهم. بعد ما قلبت السبانخ منيح راح احط الذره. حتى زاكي معه قطع كوسه مقليه. انا قبل هالمره نزلت لكم على اليوتيوب وصفه سبانخ مع حشيتها باللازانيا مع كوسه مقلي صغير، كتير زاكي وذره كتير زاكي، جربوها. فانا هلا رح اضلني اقلب هون لما بخلص بقولكم. بعد ما تقلب كتير منيح زدت عليه الفلفل الاسود شوي، بدي يطلع فيه شويه هيك حراق. وراح احط عليه كريمه تقلب كتير منيح، يعني كل شيء صار مستوي. الكريمه قد ما بدكم، بدكم اياها بس جوسي مثل هيك بصير. اذا بدكم اياها معها صوص وعندكم اولاد صغار بتزيدوا الكميه. انا بدي اعملها وسط، يعني هيك تقريبا قد كاسة كريمة انا راح احط. شايفين كيف؟ هيك راح اخليها تغلي شوي مع بعض، وراح ادوق هلا واضبط ملحتها. وهيك بنكون خلصنا الشغل هذا على الغاز. هيك خلصنا شغل على الغاز. راح انقله في بايركس، بس بستنى 5 دقايق كمان هيك تتطبخ شوي الكريمه. هون عندي بطاطا، يعني هدول تقريبا 5 حبات، حجمهم كتير منيح يعني هيك. سلقتهم سلق عادي وهرستهم. حطيت هون معلقه كبيره نكهه الجبنه. اللي ما عنده نكهه الجبنه بارميزان تشيز، وبرضه هاد اختياري يعني جبنه البارميزان. حطيت رشه ملح، راح ادوق يعني واشوف. وهون رشه صغيره شطه اختياري. بابريكا نص معلقه صغيره، نص معلقه صغيره يعني تشيكن بروث اللي هي مرقه الدجاج. وهون نص معلقه صغيره كيجن. مش مشكله لو ما عندكم كيجن ونكهه الجبنه بتقدروا تحطوا بارميزان، والكيجن بتقدروا تستغنوا عنه، ما في مشكله.
انا حطيت هون معلقتين بقسماط، اوكي، قرشله، معلقتين طعام كبيره كنت ناسيتهم، وهيني عم بقلب منيح. خلصت انا كل شيء، صار جاهز للتطبيق. هون تاعون الكيتو حطيت معه ماشروم، هناك حطيت سويت كورن، فالبده يعني ماشروم او سويت كورن الخيار لكم، تقدروا الاثنين مع بعض كمان كتير كتير طيب. بس انا لانه الاولاد عندي ما بياكلوا ماشروم. البطاطا صارت متبله جاهزه، وعندي جبنه مثلثات او المربعات الكيري، بتطلع يعني ما بدي اقول لكم قد ايه طيبه. اوكي، فهلا انا راح اساوي قدامكم شو بدي اعمل. هيك بمسكها هيك، بتحطوا جبنه قد ما بدكم بقلبها. اوكي هيك بس تعملوها طابه هيك، وبنحطها على وجه هاي. بدي اخلص هاي المقدار كله وبرجع بفرجيكم النتيجه. هيك خلصت كل البطاطا، حشيتها كلها، يعني كل طابة اخذت معي نص مثلث. اوكي، حشيتهم كلهم، وهيك خطر لي هلا بس اني احط جبنه على الوجه لانه موجوده عندي. هاي اذا بتحبوا حطوها، واذا بدكم بدون بصير كمان بدون. وهون حطيت بس جبنه للكيتو. اوكي، هلا راح احط عليها ورقه شمع، وراح احط عليها فويل، واحطها بالفرن 20 دقيقه. خلصت اكلتنا، لذيذ كتير، ريحه بتجنن. بلشنا ناكل ونسيت اصورها، هلا اتذكرت. شوفوا ما اطيبها، تاخذ العقل كتير. نكهه البطاطا والبهارات اميزنج. يلا جربوها، ما رح تندموا، كتير كتير طيبه. صحه وهنا على قلوبكم.